اسمعوا، اليوم خذيت حق التوانسة الكل، حق النساء التوانسة الكل. اللواجات في الكياس كي راهو مراة اقسم بالله يعملوا عليها بالعاني، يزيد يتعذرت في وسط الكياس، يولي السيد بوقلاده يعمل بعميله. كنت نمشي على روحي في ال voie normale نلقى كان حاجة خرجت من قدامي، لا واللي عجبك لا clignotant لا احترم لا، خرج tout d'un coup، ركب المراة طف خرج، عمل لي ايده هك. ما تعمليش ايدك، فما حاجة اسمها clignotant، ما تعمليش ايدك، ما تعمليش، شعل ال clignotant نتاعك واحترم الطريق كيما العباد الكل. شنو هذه؟ خاطرني louage نخدم في الكياس نعفس على البشر ونتعدى. تعرفوا نمشي في ال voie العادي، الراجل كان خرج قدامي وعمل لي ايده هكا، ما تعمليش ما تعمليش. شو عملت له؟ عمل هكا ما كفاش، استعوذت بالله قلت عواشر خلي بيك فيه على مولاه، يعمل هكا ويدوبل على اليمين قبل rond-point بثانيه، يدوبل على اليمين اقسم بالله قريب يدخلني، عرفت؟ غصورني embouteillage، يدوبل على اليمين، هو بس يد ركاب اما عطية يعفس العباد، ما يهموش في العباد. هو اختك هي تتسرح ونشد الثنية قدامه، اقسم بالله مرضته. هو يجي على اليمين نمشي على اليمين، ويجي على اليسار نمشي، ولا هو يزمر يعمل توت ونعملوا بيب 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 بيب. زغرت العروسة جت الراكن في يديه طالعه من الشباك يعيط، اقسم بالله عملت له درجين، طلعت له فيهم ال tension. هو يمشي يمين واني نمشي على clignotant نمشي له يمين، ما خليتوش يدوب لا على اليمين لا على اليسار، ربيته. خاطر الناس هذوما فما الحقيقة مش الكل، لكن فما عباد في الكياس ماهيش متربيه، وبالاخص كي راه امراة يقول لك مادام هي امراة خليني نعفس ونتعدى. ليه؟ راهو مش نساء الكل ما تعرفش تسوق، ومش نساء الكل معناها خوافه في الكياس. لا خويا اني ما نخافش في الكياس، اني تعفسني نعفسك تتعدى عليا نرجعها لك ثاني ومثلث وعاشر. خاطر فما ناس في الكياس ما تحترمش الطرقات، لا تحترم لك feu، لا تحترم لك clignotant، لا اولوية، لا rond-point، ما يهموش. عطية يركب ال client طف يطلع على روحه، ما هموش هو اللي احنا قدامنا وال circulation امراة كبيرة قريب يغفصها يعفسها. مرضت وكيكه درجين كانوا يتفرج فيا، ان شاء الله كان لك درس هذاني مرضتك درجينه وسيبته بكيفي، خاطرني باش ندور على اليمين سيبته بكيفي. في الاخر كي جيت دايرة اسمع فيه يعيط ويسب وندرج، صح هزيت البلار حطيت الغناء بالقوي وخليتك شيكشو طالعه وال tension طلعت له وندهت، خاطر نهار عيد ميلادي ما نحبش نفسده. وان شاء الله اليوم هكا عملت لك شوية كيما يقولوا غسره، باش تعرفوا احنا كي تخسرونا في الكياس شنو نحسوا. d'accord.